عادي عادي صح. هذا شوف وين؟ وين وين؟ تعال يا ابو روس. اشوف بس حديث حساب ولا لا؟ ابو احلى دفاع مدني. يلا هاي العصاية معاك ممتاز. هاي عضتني مش سامع. كل هذول منيح. يلا كيف دخلت؟ كيف دخلت؟ كيف دخلت؟ كيف دخلت؟ جوا سيارة باكية؟ يلا والله. هات لك قلم قلم ايش اللي نحطه فيه؟ جيب قلم يا شباب، قلم قلم على السريع. هذا ايش مي؟ في قلم؟ مي فيه قلم يسكر. كيف المي فيه؟ لا لا هو طريق. الو هلا. طلع طلع كيف لحالها بتفوت. شادي، هلا شادي. وهلا هلا. طيب. في حيايا يعني جوا؟ شكلها أليفة. يا أليفة. شايف كيف بقضيها أنا تلفونات على الحيايا. طيب. طب اسمع، تحكي معي 5 دقايق بس. يلا. يا جماعة أخذت الحياة 1000 شيكل. خذها بدل أنا بخليكم. هو اسمع، هاي نوعيتها منيحة. طالعة. هاي بيلعب فيها. هذا بطل.